السلام عليكم، مرحبا بكم معنا toujours في اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours نقول لكم ازول فلاون. اثاث ثقة جابت لكم غير جديد. اثاث ثقة toujours تخمم على les clients تاعها، العائلة كبيرة اللي toujours يقولوا لنا نحوسوا على les chambres في المتناول بجوده كما يقول لك عالية. اليوم جبنا لكم chambre la neige، la chambre هذه متقونه متقونه حتى ما تيماجينيوش. ال chambre هذه بلا كما يقول لك هي توصف روحها، جوده عالية جوده عالية. ال chambre هذه اللوح تاعها كامل مخدوم بال bois rouge، في متناول الجميع والسعر معقول، السعر معقول. دوك تلقاوه اسفل الشاشة، دوك نقول لكم السعر تاعو. ال chambre هذه الطول تاعها فيها 2 متر 50، الطول تاعها فيها 2 متر و50. درنا لكم فيها العلو تاعها 2 متر و10. عندها واجهه زجاجيه مخدومة كامل بال fumé، حاجة ما شاء الله. نبداكم toujours من الوسط كما يقولوا خير الامور اوسطها. هنا عندكم double dressing وين تعلقوا القش تاعكم. la finition تاعها هاي لك ما شاء الله، les choix يقول importation. ال chambre هذه متقونه متقونه بجوده عالية بزاف. نوريكم ال côté toujours هاي ليك. نولي لل côté، côté droit تاعها خدموا فيها اربع طاجيرات، ربع دفات، حاجة ما شاء الله. صور لهم دفات من الداخل واسعين، كي تحسب كلش يولي واحد زوج ثلاثة أربعة، والدفة التحتانية خمسة، خمس دفات كلش. الباب تاعها خدموها bien fini، هذا هو ال poignée تاع الباب تاعها ما شاء الله. ال chambre هذه زوقناها لكم كيما يحب الخاطر، خدمنا لها ال LED، خدمنا لها ال LED ما شاء الله. دوك ندير لكم الصورة الليلية تاعها، حاب يقول شابة في النهار وشابة في الليل. واش راه نقول لكم، خدمناها toujours bien fini. عندها هنايا les poignées تاعها toujours en bois. نولي le lit تاعها، le lit تاعها واش راح نقول لكم، le lit تاعها مخدوم فيه double كيما يقول لك double couleur. تحب تكوموندي نخدموه لك بال noir ولا بال gris، حاجة ما شاء الله. capitonné في ال anti-tache، فيه متر وستين في العرض تاعو والطول تاعو متر وتسعين، متر وتسعين. les tables de nuit تاعهم خدمناهم ما شاء الله. شوف لي هنايا toujours هنايا ها la finition باش يعرفوا la finition من الداخل. خدمنا كلش en bois. نولي لهنا les tables de nuit تاعها فيها قاعدة زجاجيه، قاعدة زجاجيه لهنايا، حاجة ما شاء الله. خدمناها عالية باش يقدروا ينطويو من تحتها ب les pieds. خدمناها هاي ليك la finition ما شاء الله. خدمناها هنايا ب rail glissante تاعها، حاجة تفرح كيما يقولوا. نولي la coiffeuse ديالها، la coiffeuse تاعها درناها moderne بزاف. la coiffeuse تاعها toujours بال LED، مخدومة كامل بال LED. la finition تاعها كما يقول لك العين هي اللي تبيع كلش بلا ما نوصف لك انايا، كي تشوف بعينك كلش قدامك. rail glissante حاجة ما شاء الله. هاي la finition، هاي la finition تاعها خدمناها style bureau. عندك البوف هذا cadeau يجي معاها، تحب تكومونديه في le gris تمشي مع la chambre، ولا ديت في ال noir نعطوك واحد في ال noir، ولا ديت تحب تديه في ال blanc y a pas problème. هذا cadeau من عند محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة toujours هاوليك في ال blanc تاعها، صور لهم تشوف الفوق. هذه la chambre هذه la neige هذه سميناها كي عاد la chambre كيما يقول لك اللون تاعها ابيض ناصع، حاب يقول اللون تاعها ياتيري بزاف. هذه la chambre هذه درناها في متناول الجميع، السعر تاعها رانا درناه لكم مفاجاة، هو 14 مليون و800 مع النقل والتركيب 60 ولاية. تحبوا نخرجوا من مالي ليه ما كاش مشكل، رانا هنايا، عيط اتصل وين تحبوا نكونوا عندكم. كما عودناكم مشاهدينا الكرام متابعين الاوفياء لقناه اثاث ثقة، اليوم كثرونا من ال j'aime، عاونونا انتوما، ابونيو معنا مش la famille تاعكم. اليوم كما قلت لكم راح نولي للصورة الليلية تاعها، راح نوريكم النظرة الليلية تاعها تكون شابه ما شاء الله. دوك تشوفوا النظرة الليلية تاعها، دوك نطفي الضوء وتشوفوها. كما قلنا لكم متابعين الاوفياء تاعنا، هاي النظرة الليلية لل chambre la neige. La chambre هذه تبين روحها بروحها، شوفوا شحال شابه ما شاء الله. Les clients تاعنا على بالي بلي راح يستحسنوا الصنع تاعها، راح يستحسنوا المنظر تاعها والهيئة تاعها. واش راح نقول لكم، حنا toujours رانا معاكم، اتصلوا بينا. شوفوا هاي ليك la coiffeuse ديالها، la coiffeuse ديالها ما ديرونجيش لا في الليل لا في النهار، وشابه في الليل وفي النهار كيما عودناكم. هاي ليك la finition تاعها كاع ب l'incision هنايا، يشعل كاع بال LED ما شاء الله. كما قلنا لكم خوتنا الكرام، نتوما اتصلوا بينا، عيطوا لنا. واش راح نقول لكم، le pack بلا نتوما راكم ولفتونا وولفناكم. ال pack تاعنا toujours ال pack اللي تشري ب 5 ملايين ونص ailleurs، حنا تشري عندنا ب 3 ملايين. ال pack هذا واش فيه؟ فيه matelas D30 premier choix، toujours ما شاء الله، toujours ما شاء الله. هاي لك ال matelas، les clients تاعنا كاع استحسنوها. فيه بوف تاع ريش تاع العروسة باين هذاك، بلا هذا يكون cadeau تاع العروسه، هذا cadeau toujours. عندنا البوف تاعها هاوليك deuxième. خاوتنا كما قلنا لكم، حنا toujours نخمو على المراة الجزائريه. حنوري لكم deuxième garde-robe، حب يقول وين تخبي المراة دوزانها. ال semi coffré هذايا ما شاء الله، حاجة الله يبارك، كما يقولوا حاجة مخدومه، حاجة في الخشين مخدومة كاع يتيك في la finition تاعها ما شاء الله. هذا semi coffré. نولي ال porte-manteau، ال porte-manteau وزوج مخايد ومسند. ال pack هذا يا خير ما تروح تشريه ب 5 ملايين ونص، تشري عندنا 3 ملايين. مؤسسة أثاث ثقة toujours تحييكم، ترحب بكم في المحل، تشكركم على كل انتقاداتكم ولا كل حاجة اللي تستحسنوها فينا. حنا واش نقول لكم، اتصلوا بينا، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime. مرحبا بكم عندنا، سلام.